القانون 13 التحرش الجنسي. أنا سعاد، فتاة في 29 من عمري. تعرضت لتحرش جنسي من عمي في عمر 8. كان يقلع ملابسي ويمارس فوقي بشكل سطحي ويجبرني على الجنس الفموي. كنت أشعر باشمئزاز، لكن تصاحبه نشوة تجعلني أشعر بالعار عن نفسي. تكرر الأمر بشكل شهري إلى عمر 13، ومن هنا بدأت أدخل في علاقات عابرة عشوائية، وأجد نفسي في أول الأسابيع أمارس الجنس مع الشخص رغم أن شعوري يرفض هذا الشيء، لكن أعرف أنهم لن يتقبلوني إلا بهذه الطريقة. والغريب أنني أفضل الجنس الفموي دائما. في إحدى العلاقات حاول الشاب اغتصابي من الأمام، وهذا جعلني أعيش بخوف من أن غشاء البكارة تم فضه، ولم أملك مبلغا للفحص، وأعرف أن أسرتي لو عرفوا قد يقتلونني. أعاني الصدفية في جلدي ولم تتشافى حتى اليوم رغم استخدامي لأنواع الأدوية المقترحة طبيا. مفاهيم ترتبط بالتحرش الجنسي: درجات التحرش الجنسي، طبيعة السلوك والمدة الزمنية. الدرجة الأولى: اللمس فوق الملابس. الدرجة الثانية: اللمس بلا ملابس. الدرجة الثالثة: ممارسة جنسية بلا إيلاج أو فموية. الدرجة الرابعة: الجنس الكامل سواء كان أمامي أو خلفي. لأن التحرش أمر ليس له تفسير واضح في عالم الطفل، قد يشعر بخوف أو استنكار أو نشوة، وهذا يعتمد على مستوى وعيه الجنسي. التحرش الجنسي متفشٍ في مجتمعنا بصورة مخيفة، وهذا نتيجة الكبت الجنسي ومنع الاختلاط وانعدام الثقافة الجنسية والإباحية. فعندما يحرم الإنسان من ممارسة غريزة وحاجة طبيعية منذ طفولته إلى العشرينيات أو أكثر من عمره، بل ويمنع أي قرب بين الجنسين بأي صورة أو شكل، مما يعزز أن لا رابط بين الجنسين من الممكن أن تبنى إلا ووجدت الغريزة، وهذه للأسف نظرة دونية للإنسان وتليق فقط بالحيوان. يمارس التحرش من الأقارب في كثير من الأحيان، وأحيانا يكون أقربهم كالأخ أو الأب أو الجد أو الأخت، ولهذا يجب أن يعرف الطفل حدود الجميع معه من هذه الناحية، وكيف أن لا أحد أيا كان قربه يسمح له بلمس مناطق معينة من جسده. العقد النفسية الناتجة عن التحرش الجنسي تختلف من شخص لآخر، وهنا استعراض لبعض الظواهر التي قد تكون موجودة في البعض. عقدة الرخص وإدمان الجنس: يستبيح الشخص جسده بشكل لا واع نتاج التحرش، ويبحث عن التقبل في علاقاته العاطفية من خلال تسليع جسده وممارسة الجنس في أقل من شهر من التعارف، اعتقادًا منه أن هذا سيجعل الشريك يستمر معه في العلاقة. إدمان الجنس للهروب من الواقع ومن الألم الناجم عن التحرش. عقد أخرى قد تكون مصاحبة للتحرش: الخضوع، فوبيا الجنس أو إدمانه، تغير الميول الجنسية، الثقة والقرب واللا أمان، والتخلي، الضحية والشكل. غشاء البكارة: إكليل المهبل، تمت إعادة تسميته من قبل منظمة سويدية للحقوق الجنسية بسبب الدلالات الخاطئة التابعة لهذا الاسم، وأتفق شخصيا مع التسمية الجديدة. تغييره جاء بسبب الإيحاء الخاطئ الذي ينقله، فكلمة غشاء قد تعني مادة تغلق فتحة المهبل، لكن في الواقع هو ليس غشاء مغلقا، بل هو مجموعة من الأغشية التي تشكل تاجا شبيها بالحلقة بفتحة المهبل، وهو ليس مغلقا. إذا كان مغلقا تماما قد يحتاج إلى تدخل جراحي، وله أشكال متعددة قد تختلف من فتاة لأخرى، ولهذا منظمة الصحة العالمية تحذر من الفحوصات الطبية التي تدعي أنها قادرة على كشف العذرية وتعتبرها اعتداء على المرأة. كلمة البكارة لا تنم بصلة له، فبعض النساء تولد من دونه، والبكارة أو العذرية لا يحددها غشاء. لا أدري كيف أصبح يختزل الإنسان في غشاء. من هنا نستنتج الخرافات الأساسية المرتبطة بإكليل المهبل في المجتمع.
عدم حدوث نزيف في أول عملية جنسية يعني أنها مارست الجنس سابقًا. نسبة معينة للنساء لا تنزف في أول عملية جنسية. غشاء البكارة ضعيف ويمكن أن يتمزق حين ممارسة الرياضيات مثل الخيل. خرافة حرمت الكثير من النساء من هوايتهن الرياضية. التحليل والتشخيص. بعد تعرض سعاد لتحرش جنسي بأسلوب معين أصبحت تنتشي من خلاله. إذا أصبح الجنس الفموي هو التجربة الجنسية الأولى والغريزة لها ارتباط وثيق بأول تجربة في كثير من الحالات. صمت سعاد يدل على عدم وعيها وعدم وجود الأمان الكافي مع أبويها. فالطفل حين يشعر بأمان وقبول عال من المستحيل أن يصمت، لأنه يعرف يقينا أن لديه صخرة يتكئ عليها وأنه قادر على الحوار معهم في كل صغيرة وكبيرة بلا خوف أو حرج. يؤكد هذا أنه عند تعرضها في المراهقة لاغتصاب لم تكن قادرة على الحديث مع الأبوين، بل وكانت تعتقد أنهما سيقتلونها، وهذا يعطي صورة عن كيفية تعاملهما المسبق مع مثل هذا النوع من المفاهيم. استباحة الجسد كنتاج جعلها متعددة بالعلاقات الجنسية بحثًا عن التقبل. الخوف الذي تعيشه نظرًا إلى خوفها من أن غشاء البكارة تم فضه قد يزج بها في اضطراب القلق أو الاكتئاب أو مرض جسدي ناتج عن الكبت. العلاج طبيًا: معالجة الأمراض الناجمة عن الكبت بأقل كمية من الدواء وبتركيز عال على وجود علاج سلوكي وتحليلي يساهم في شفاء الجسد. طبيب الجلدية غالبا سيصب جل تركيزه على العلاج الدوائي متناسيا جذور الكبت الدفينة، والطبيب النفسي قد يقدم دواء للقلق متناسيا أن هذا القلق ناتج عن تراكمية الكبت وعدم قدرة هذه الفتاة الإفصاح عن الألم الذي مرت به وعاشت في هروب منه. تحليليا: 1. تفريغ الكبت. كبت الانفعالات الشعورية المتولد جراء التحرش ضخم ومتأصل باللاواعي، فيجب أولا إعادة إحياء التجربة بالحديث عنها بشكل تفصيلي وبتعبير عن كل شعور كان يعيشه الشخص في مثل هذه اللحظات. يجب أن يصف بشكل دقيق المكان والسلوك وردات فعله وما كان يرتدي وشعوره المباشر بعد الحدث. تعبير خاطئ: تحرش عمي بي بشكل سطحي ولم أتوقع هذا. تعبير صحيح: كنت مرتدية فستانا أحمر حين أقنعني عمي باللعب معه وأصر على قفل الباب، وحينها طلب مني أن أقلع ملابسي فخفت ورفضت، لكنه هددني بالضرب ففعلت ما يريد، وبدأ هو بالجنس الفموي الذي استنكرته بشدة، ولكنني كنت متجمدة من الخوف، وبعد انتهائه هددني بأنني إن تحدثت بالأمر لأحد سيقتلني. فخرجت من الغرفة وأنا أشعر بأن جسدي نجس ولم أنم يومها، وبدأت بالتهرب منه، لكن كل شهر كان يطلب مني وأستسلم له لأنني كنت أعتقد أن لا مفر لي. قد يتراوح تفريغ الكبت من 2 إلى 4 مرات، ويجب أن يكون من خلال الحديث أفضل من الكتابة، ولكن يجب ألا يزيد على 4 مرات، وإلا سيكون نوعا من التلذذ بالألم ولن يكون علاجيا. يوم تفريغ الكبت ستشعر بألم يقطع أحشائك لأنك تواجه مشاعر هربت منها، لكن تذكر هو ألم محرر مثل الكحول فوق الجرح، يؤلم لحظيا ويتشافى مع الوقت. البعض يوم تفريغ الكبت سيشعر بغضب، والبعض الآخر ستتكون لديه حساسية مفرطة من أي تماد. قد تزداد الكوابيس في هذه الفترة وتبدأ ذكريات من الصندوق الأسود بالخروج للسطح. البعض يمارس تفريغ الكبت من خلال التأمل والتنفس، لكنني أرى أن الأسلوب الواقعي في مواجهة الكبت هو الحديث عنه بشكل واضح، فنحن البشر بطبيعتنا نعبر من خلال الكلمات وليس الصمت. ثانياً: فهم التحليل الواقعي لما حدث. أساس يقوم عليه العلاج هو أنك عندما تفرغ الكبت
تجد شخصا واعيا بما يحدث يشرح ما حدث بلا تزييف ولا تجميل للصورة، كما جدوى تفريغ الكبت إذا كان المعالج يقول لك يجب أن تسامح عمك وتحبه، فهو في النهاية قد يكون ضحية لغيره أو لم يقصد. هنا سيزج بك المعالج في مفاهيم مثالية منفصلة عن واقع شعورك، فما تشعر به حقيقة قد تكون مشاعر نفور وكراهية وحقد. يجب أن تعترف بشعورك الحقيقي، ففي النهاية حتى لو كانت هذه مشاعر سلبية لكنها الحقيقة، ولا شيء سيخلصك من صدمة التحرش سوى الصدق مع الذات. أن تفهم عقدك الناجمة عن هذا التحرش وكيف تتعامل مع كل عقدة. سلوكيا: 1. المواجهة، لا علاج دون مواجهة. المتحرش إذا كان لا يزال في دائرة المقربين فلا بد من مواجهته بلا أي خوف. الأبوان بكونهما لم يقوما بتأسيسك بشكل صحي في مفاهيم التحرش وربما لم يوفر الأمان الكافي لتعبر. 2. أخذ حقك. إذا كنت تملك أي دليل فلا تتهاون في اللجوء إلى القانون الذي سينصفك وسيريحك جزئيا. أخذ هذا الشخص جزاؤه أو حتى تلطخ سمعته فهو خطر على غيرك اليوم. 3. مواجهة الإدمان الجنسي ودراسة أساسيات التعارف والعلاقات. أنماط لحالات مشابهة: تعرضت للتحرش من الدرجة الأولى مرتين من قبل غرباء خارج المنزل، لكن لا أتوقع أن هذا أثر فيني. مشكلة حقيقية نعانيها في المجتمع هو عدم الوعي بالأضرار الناجمة عن حدوث التحرش الجنسي، ولو كان سطحيا أو مرة واحدة فنحللها بطريقة سطحية منطقية بأنه لمس خارجي. كيف يا ترى سيبقى تأثيره إلى يومنا هذا؟ لكن في الحقيقة أنت لا تعيش في عقل الطفل وهو يتعرض لهذا التحرش، فهو يشعر بخوف وبتماد على مناطق خاصة فيه وكسر لحدوده وتوتر مستمر عن معاني ما حدث، خصوصا إذا قرر كبته خوفا من عقوبة الأسرة أو لعدم وجود ثقافة جنسية. رغم أنني امرأة مرتبطة أفضل ممارسة العادة السرية على الجنس مع شريكي لأنه يذكرني في تجربة التحرش لما فيه من استباحة لجسدي وحدودي. التحرش تجربة مرعبة وقد يصل البعض إلى مرحلة لا يريدون فقدان السيطرة بالجنس خوفا من أن يتم اغتصابهم ولو كان هذا شريكا يحبونه. تجبرني والدتي على ارتداء ملابس طويلة وواسعة في البيت وتعتقد أن هذا سيساهم في عدم إثارة غرائز إخوتي الجنسية ويقيني من تحرشهم، وأنني إن فعلت غير هذا فهذه كأنها دعوة صريحة مني لأن يتم التحرش بي. للأسف ما زال البعض في مجتمعنا يسقط فعل التحرش على الضحية وليس الجاني. مبدأ حرية الإنسان فيما يرتدي مع احترامك لخياره الشخصي أصبح وكأنه أمر خاطئ يلقي باللوم على الفتاة وعلى ما ترتدي لأن المجتمع ذكوري. المتحرش هو صاحب الفعل وهو من تمادى على حدود غيره، وهو الإنسان الذي في حاجة ماسة إلى تهذيب غريزته الذي يتم بإعمال العقل وليس بغض بصره. حتى بين الإخوة صارت تنتشر مفاهيم كهذه تخلق حاجزا وتعزز مفاهيم غير سوية في عقولهم. أعرف أن أخي لم يكن قاصدا التحرش بي، فقد كان في بدايات العشرينيات، وهذا يدل على أنه لم ينضج كفاية، وما حدث لم يكن سوى احتكاك سطحي لا معنى له ولا يؤثر في علاقتنا كإخوة. وأعرف أنه نادم، فهو لا ينساني بالهدايا في المناسبات، فلهذا لن أواجهه بما فعله منذ زمن بعيد، لأنني أشعر بالذنب لإحراجه وأخاف على مشاعره من الأذى. محاولة عقلنة الحدث وإنكار لمدى سوء تأثير التحرش لعدم الوعي الكافي بالعقد الناتجة عنه، وتهوين الأمر قدر المستطاع، والتبرير للآخر لحماية نفسك من الألم ومن مواجهة الواقع، والاعتقاد بأن المسامحة من خلال هذا التحليل المنطقي ستكون كفيلة بالشفاء هو فخ يسقط فيه الكثير من ضحايا التحرش.
كنت مترددة بمشاركة شريكي بما حصل لي من تحرش كطفلة خوفا من أن يتخلى عني، ولكن حين أخبرته ورضى بي وتقبلني أصبحت متعلقة به بشدة، وأشعر أنني يجب أن أرضيه بشتى الوسائل، فكيف سأجد غيره يقبل بشخص مثلي؟ عقدة العار والتخلي بارزتان في حديث هذه الفتاة. فأولا يجب أن تعرف أن موضوع التحرش شأن شخصي، لست مضطرا إلى إخبار أحد عنه، فهو ليس مرض عضال أو عاهة مستديمة يجب على الشريك المعرفة بها. ثانيا الحديث عن نفسك وكأنك أصبحت إنسانا بلا قيمة بسبب ما حدث لك، والدخول في امتنان تعلقي واندفاع بالشعور لمن يتقبل ما حدث لك سيجعل شريكك يتخلى عنك مع الوقت، لأنك ستعيش حياتك في محاولة فقط لإرضائه ولن تضع حدودا، وهذا ليس جذابا. ما إن يفقد الإنسان قيمته تتلاشى جاذبيته. ما حدث لك ليس عارا، فأنت هنا أصبحت جلادا على هذا الطفل البريء الذي تعرض لهذه الجريمة، لأنك بطريقة ما أو بأخرى تنعت هذا الطفل بالعار. فكيف يا ترى ستكون مختلفا عن ذلك المجرم الذي قام بالفعل؟ أنا وأختي وابن عمتي في عمر السابعة كنا نلمس أعضاء بعض باستغراب لاختلافها ولطريقة استجاباتها غير المألوفة وغير المفسرة. يوم اكتشفت عمتي عاقبتنا أشد عقوبة ولقبتنا بكلمة عاهرات، وبقى الشعور معي بأنني فتاة منحرفة منذ طفولتي ومتحرشة أيضا. ما حدث ليس له دخل بالانحراف أو التحرش. سن الرغبة الجنسية يختلف عن سن البلوغ، وهي موجودة في هذه الأعمار. فما حدث أنكم أطفال لا تملكون ثقافة جنسية ولا توعية. أردتم استكشاف غريزتكم. الاستكشاف الغريزي ظاهرة يمر بها كل الأطفال بشكل ما أو بآخر، لكن إما تكون مع المقربين في سنه وإما مع ذاته، ولا تكون لديه تفسيرات لما يحصل في جسده. هذا ليس تحرشا أو انحرافا أبدا، بل هو الطبيعي. الانحراف الحقيقي هو سلوك عمتك بالإهانة التي لقبتك بها وأنت طفلة. حملت ذنبا وعارا ليس متصلا بحقيقتك. هذا أصدق مثال على الصدمات الجنسية المتسببة من المنشأ غير الواعي. أنا شاب عانيت من ماضٍ يصعب على أي أحد تصديقه. في طفولتي كانت بعض النساء من العائلة يتحرشن بي، كن ينادينني للعب معهن، وفجأة يطلبن مني أن ألمس مناطقهن الخاصة أو أن أمارس الجنس الفموي لهن لكي يعطينني جائزة. ولم أكن أعرف ماذا يحصل، لكنه كان ممتعا. كبرت وازداد الأمر، وللأسف كن يملكن أطفالا في عمري، فلا أدري لماذا قاموا بمثل هذا الفعل مع طفل بريء إلى درجة أن الجنس صار أمرا طبيعيا بالنسبة إلي. عشت مشاعر احتقار لذاتي عندما كبرت. نعم، هذه القصة نمط شائع في الخفاء، فأيضا النساء اللاتي تعاني جوعا وكبتا جنسيا بحكم أن كل مرأة كانت تعيش إما مع زوج تفريغي في الجنس فلا تتمتع، وإما تكون بلا علاقة بحكم العادات الاجتماعية أو الإباحية أيضا تكون ذات صلة، فتستغل الطفل كأداة لمتعتها وتمنطقها بأن هذا سلوك مبرر. في النهاية هو طفل وسينسى، وأنا أملك من يمتعني. في مدرستي وأنا طفل كان هناك سلوك شائع بين الأولاد، وهو أن يلمس أحدهم مؤخرة الآخر ويهرب، وهذا كان يعد إهانة وفقدا للرجولة إن حصل. فكنت دائما أحاول تغطية مؤخرتي وحمايتها، وكانت الممارسات الجنسية بين الأولاد أمرا طبيعيا رؤيته، ولكن لم أعرف يوما تفسيرا له رغم علمي بأنه خاطئ. بعض الأولاد المتنمرين كانوا يطاردونني كل يوم للمس مؤخرتي وأعضائي، ولم أكن قادرة على شيء سوى الصمت لكي لا يعرف أحد أنني فقدت رجولتي.
يمر الكثير من الرجال بمثل هذه التجربة التي تجعلهم يعيشون بشعور قاتل من العار والنقص والضعف والانكسار، لا يجدون ملجأ ولا طريقا للحديث، لأن الرجل والمشاعر أمران لا يمكن مزجهما في هذه البيئة، فيصبح ضحية لصراع مع ذاته يسكنه وينهش في لحمه إلى سن النضج، وقد لا يفارقه كالسجن الأبدي إلى آخر يوم في حياته إن لم يعرف طريقا للتصالح معه. حتى في العلاج النفسي آخر ما يتبادر في ذهن الرجل التطرق إلى مثل هذا الأمر، لأنه يخاف على صورته كرجل أمام معالجه أيضا، فيظل يصارع في مشكلات بالجنس أو اضطرابات نفسية أو جسدية أو مخاوف عاطفية، ولا يفكر بذكر هذا الحدث لأي مختص اعتقادا منه بأنه غير متصل بما يحدث معه اليوم. شخصيا عزيزي القارئ، قد تعتقد أن هذه القصة خيالية، هذا لأن لا أحد يفصح عن تجربة التحرش بوضوح إلا مع مختص يثق به جدا. للأسف ما أكتبه هنا هو حالات أقابلها كل يوم في العيادة. يأتي الشخص ربما ليعالج صداعا نصفيا أو ثعلبة أو التهاب في المفاصل، أمراض ناتجة عن الكبت، وينتقل الحوار لما يتعرض له نفسيا ويتحول إلى طفولته، ونصل إلى هذه التجارب القاسية. أرى أن كل طبيب يجب أن يدرس الأسلوب التحليلي الواقعي الذي أعمل على تأسيسه لكي لا يتم إهمال هذه الظواهر في البداية قبل أن تسوء الحالة وتعوق حياة الإنسان وتصل إلى الحاجة إلى التدخل الدوائي. قد تتساءل: هل يبالغ يا ترى الدكتور يوسف بكمية التشوهات الناجمة عن التحرش؟ ألهذه الدرجة الأمر خطير؟ عندما تتخيل طفلا بريئا يتم حجزه في مكان ما واستباحة جسده بصورة بشعة والتمادي على أماكن خاصة جدا به وهو بلا حول ولا قوة، يرتدع خوفا بل لا يعرف ما هو ذنبه. وفي مجتمع تقوم تنشئة الطفل على الحب المشروط غالبا سيصمت ويكبت هذه التجربة المؤلمة التي قد تتكرر مرة تلو الأخرى، وهو يحاول جاهدا إيجاد بوعيه المنخفض سبب ما يحدث، ولا تنسى رؤيته لنفسه حينما يبدأ باستيعاب ما حدث. لا أذكر أي حوار دار بيني وبين والدي يخص مفاهيم التحرش، لكنني لا أنسى محاولة من رجل طويل القامة وأنا في مكتبة عامة في 8 من عمري من الاقتراب مني ومحاولة إقناعي بأنه يجب عليه لمسي من الخلف لكي يتحقق من شيء ما، فركضت بهلع وأخبرت أمي التي لم تكن قادرة على شرح أي شيء لي. حينها فقط قالت: ابتعد عن مثل هؤلاء. القانون، التحرش الجنسي لعنة تشوه العقل، ومهما كان سطحيا ولو كان لمرة واحدة يجب الحديث عنه وفهم تبعاته، والمواجهة أمر لا بد منه لعلاجه. لا تصمت ولا تتجاهل ولا تعتقد أنه لا يرتبط بما تتعرض له اليوم في حياتك، فأنت فقط غير واع. أعرف أن الكثير من حولك تعرضوا له، ولكن القليل منهم كانت لديه الجرأة الكافية لمواجهته.